pays musulman. على بالك la dernière minute درنا هكايا باش نواكره ما يربحوش. دعاوي تاع 44 مليون. دعاوي تاع 44 مليون، 30 طيارة راحت خويا، وربي سمعنا والحمد لله. مبروك على الجزائر. الحمد لله، نشكروا كاع l'équipe، نشكروهم كاع parce que داروا possible عليهم، والحمد لله فرحوا كاع الجزائريين، وان شاء الله تكون فرحه زينة والزوجة لينا. و viva l'Algérie. الفوز هذا، هاد la coupe هادي، 6 شهور خدمه، يعني تشوف شحال اللي جابوا les entraîneurs وكلاو الدراهم. انا جبنا un Algérien عنده كيفاش يخدم، والحمد لله. من اللي داو العصابة هادو ما ربحنا عليها، الحمد لله. من اللي راحوا هادو العصابة كاع ربحنا. المزاروة يكرهونا. الحمد لله خويا، فهمتني خويا؟ من اللي راحوا هادو العصابة كاع انا ربحنا، وان شاء الله نديك. حلوشه مباركة مبروكه مربوحه ان شاء الله. Viva l'Algérie. بلاد بلادنا ونديروا. نهديو الفوز هذا، نهديو الفوز هذا لخوتنا في فلسطين غزه، ونهديو الفوز هذا للجزائريين كامل وخوتنا في غزة وفلسطين والشعب الجزائري واللي راهم يحسوا علينا من الحداده للحداده، يعطيهم الصحه، وتحيا الجزائر. 1 2 3 Viva l'Algérie. 1 2 3. الحمد لله يا ربي، نشكروا اللاعبين، الطاقم الفني، ونشكروا كاع الناس اللي امنوا ب l'équipe هذه خويا، وان شاء الله العقوبة الحاجة ما خير، ان شاء الله يتنحوا الباءات وان شاء الله العقوبة ما خير. ماذا بينا، مبروك علينا مبروك علينا مبروك علينا، وكثر خيرهم بروماونا وجابونا. ميرسي، وديما كما قلت هذا هو ال départ تاع مليح، ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ربي يجيب الخير. مبروك علينا وتحية بلماضي وكاع les joueurs. Je suis le seul en Algérie qui n'aime pas le foot. Je déteste le foot. Mais je suis content que tous les Algériens font la fête, c'est formidable. Je vous aime les Algériens. Je suis aussi algérien. Tu es un Algérien? Oui, un artiste, un comédien. Je vous embrasse. Vive l'Algérie. مبروك علينا، ندحوا الجالية الجزائرية في بريطانيا وانجلترا، ونقول مبروك على الشعب الجزائري كامل، ورانا فرحانين قاعدين، وان شاء الله لعبوا. يعطيكم الصحة يا l'équipe، يا les joueurs، بارك الله فيكم، وان شاء الله la coupe du monde ان شاء الله. الجزائريين وكي راحوا شاطرين جابوا كحلوشه وجاو. واش تقدر تقولي بلماضي واللاعبين؟ اللاعبين بارك الله فيهم. بلماضي؟ بلماضي محرز، هذاك اللي جوجو اللي دخل البيت وبوجح، وان شاء الله كامل اللاعبين، vive عليهم ولاد الجزائريين. يا ربي يحفظك. ان شاء الله vive l'Algérie، vive l'Algérie، vive. مبروك علينا، ان شاء الله تتسقم البلاد. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يا رب. تعجبني بونجاح malgré tout كان l'arbitre معاهم، بصح رانا معانا في الدار، والعقوبة العام الجاي، وان شاء الله تسقم البلاد يجبني العام الجاي، العام الجاي ما كحلوشه. كحلوشه كحلوشه. والحنوشه نحوهم. الحنوشه السراقين يروحوا. التتويج كان مستحق يا خو، هذا الفوز مدوا الشعب الفلسطيني ان شاء الله، وان شاء الله ان شاء الله تقعد الفرحة هكذا ان شاء الله خويا وتنحاو كاع. الحمد لله كي ربحوا، كي جابوا la coupe ان شاء الله، وان شاء الله عقبال la coupe du monde ان شاء الله، وربي يهنينا وان شاء الله. واش تقدري تقولي بلماضي les joueurs للجزائريين كاملين؟ ان شاء الله ربي يعطيهم الصحة وربي يكملهم، وان شاء الله كل عام ورابحين بالصحة والنعم. واعطينا بزغري. من نبقاو يد واحدة اخويا، و vive l'Algérie وتنحاو كاع. الحمد لله يا ربي خويا ربحنا. وان شاء الله تكون la Coupe d'Afrique هذه فيها الخير للقدام، ان شاء الله كاع نفرحوا وتولي l'Algérie كل يوم زاهيه خويا. الحمد لله يا ربي، ان شاء الله يا ربي، وان شاء الله نحوهم كاع ونفروها كاع ان شاء الله يا ربي. كل شيء مبروك للشعب الجزائري والفريق الوطني اللي فرحونا، وان شاء الله العام الجاي ان شاء الله يزيدوا يفرحونا في la Coupe des Confédérations، و vraiment c'est un plaisir pour tout le peuple. يعطيهم الصحه. ربي يحفظك حمزه. مبروك علينا Coupe d'Afrique هذه الزوجه، وان شاء الله تتسقم البلاد وتولي كيما زمان، وتحيا الجزائر، vive l'Algérie. اخبطهم كاع، c'était le dernier choix تاع زطشي والاخر، هاو بين لهم ما كاش المعرفه، دار équipe في وقت قصير، عطى لهم la rage تاعو، عطاها للاعبين. ها يعطيكم الصحه، il a giflé tout le monde هكذا خويا. وهاوليك مبروك علينا، مبروك علينا، هذا ما كان. تحية الجزائر. والحمد لله رانا فرحنا، فرحوا كاع les gens، ونزيدوا نفرحوا كي تروح العصابه، نتهناو منهم كاع، نربحوهم كاع ويروحوا كاع، نقعدوا حنا les gens. تحيا les gens. السلام عليكم خاوتي، مبروك علينا، رانا جبنا الكهلوشه ومازال نزيدوا نحيو الحنوشه. اسمع هاك، اسمع، هاد لعبوا شنو؟ نحيناهم كاع العصابه وجبنا الكحلوشه، راك فاهمني؟ ويحيى راهو بالقنطار. خلونا نعيشوا، خلونا ما درنا والو، شوف خلونا نفرحوا برك، هذا ما كان. هاي ليكم.